عدنا لكم مرة ثانية مع تحليل الكلمات إلى مقاطع صوتية من درس مدينة الخليل، مدينة العنب. كليتي، كليتي. مهرجاني، مهرجاني. جامعتي، جامعتي. التقت، التقت. بصديقتها، بصديقتها. بأنواع، بأنواع. إعجابها، إعجابها. فوجدتها، فوجدتها. الدابوقي، الدابوقي. الجندلي، الجندلي. الزيني، الزينية. الحلواني، الحلواني. غيرها، غيرها. تعمر، تعمر. كالجندلي، كالجندلي. غادرت، غادرت. محملة، محملة. بإرث، بإرث. الشعراء، الشعراء. لحلاوته، لحلاوته.